ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. صباح الفل او مساء الفل على حسب الوقت اللي بتشوفوني فيه. نبدأ الفيديو كده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة هنعمل وصفة البانيه الكنتاكي، البانيه المقرمش الجميل التحفة زي اللي قدامكم ده، بانيه تحفة. تعال نبدأ الأول بالخليط اللي هنتبل فيه البانيه. الخليط السائل، جبت كوباية من الدقيق عليهم بيضة. ركزوا في المكونات: كوباية من الدقيق وعليها بيضة، عليها معلقة صغيرة توم باودر ومعلقة صغيرة بصل باودر ومعلقة ملح ومعلقة فلفل اسود ومعلقة حلوة كده بابريكا. البابريكا بتودي اللون في حتة تانية، وحتى الريحة والطعم بيكون جميل جدا. ونحط معلقة صغيرة من البيكنج باودر. متوفر ماشي، مش متوفر مش لازم، ممكن نستغنى عنها بس هي حلوة. ونحط عليهم كوباية مية وندوب الخليط ده او نخلط الخليط ده كله كده في قلب بعضه لحد ما كله يتجانس ويبقى سائل كويس. الخلطة دي تحفة جدا، والبانيه بيبقى مقرمش. لسه انا ما حطيتش النشا في المرحله دي. البانيه بيبقى طعمه جميل جدا وخيال لما يتحط في التتبيله دي. جبت عندي نص كيلو بانيه وحطيته في التتبيله اللي قدامي دي. خلاص هغرقه في قلب التتبيله ويشرب منها، وهيقعد فيها حوالي من ساعه او ساعتين او اكتر، بس مش اقل من ساعه. خلاص انا كده حطيت البانيه وهسيبه ساعتين في التتبيله او ساعه، بس مش اقل من كده. انت عايزه تزودي ماشي. حطيت ميه على الشعله اللي هسلق فيها المكرونه، وهنا كنت عملت الصلصه بس ما جاتش لقطه اللي انا حطيت فيها التوم. صلصه المكرونه بيتحط فيها توم بس يا جماعه، توم بتبقى جميله وريحتها فواحه، وطعم المكرونه فيها كانك بتاكلي يعني كده. لا حلو. هنا بقى الخليط الجاف اللي هتبل في البانيه بعد ما يطلع من التتبيله بتاعته. حطيت كوبايه دقيق، ربع كوبايه نشا، وكوبايه ومعلقه ملح ومعلقه فلفل، وهحط برضو معلقه بابريكا. كوبايه من الدقيق وربع كوبايه من النشا، معلقه فلفل، معلقه ملح، ومعلقه بابريكا، ومعلقه بيكنج باودر. ده الخليط الجاف اللي انا هتبل فيه البانيه وينزل منه على طول على الزيت. خلاص حطيته في حاجه تانية كده تبقى اسهل ليا. خلاص هحط قطعه البانيه في الخليط الجاف ده واقعد اقلب بقى حوالي يجي 9-10 مرات كده، وبعدين انفضها بايدي. لازم النفضه دي تمام، لازم تنفضيها بايدك، هي دي اللي هتديها الخرفشه بتاعتها والقرمشه. انفضيها كده بايدك وخلاص كده تمام. نعمل قطعه كمان معاكم، قلبيها كتير كده في قلب التتبيله بتاعتها من 9-10 مرات، وقلبيها كتير، ولازم تنفضيها على ايدك وترجعيها تاني في الخليط الجاف ده. النفضة ده على ايدك هي دي اللي بتديها الخرفشة بتاعت قطعة البانيه، كأنها كنتاكي بالظبط. غير ان الخليط طبعا فيه حاجات تتبيلات جميلة قوي مديها طعم البانيه في حتة تانية. بانيه انا ما اعرفش اتبل البانيه. في ناس بتتبل البانيه يا جماعة في طماطم وبصل وحاجات كده كأنك بتعملي لحمة مشوية او فراخ مشوية. لا ده غلط تماما. التتبيلة اللي قدامكم ديت اللي انا قلتها جربيها والله تدعيلي عليها. لو وصلتوا لحد هنا ما تنسوش تحطوا لي اللايك وكومنت حلو من قلبكم، واللي ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد انا بقدمه. خلاص هنا حطيت في الحلة الصغيرة دي الزيت عشان يبقى زيت غزير زي ما انتوا شايفين كده. اول ما نزلت الزيت كان سخن الى حد ما، فعمل معايا كده. هفضل اقلب فيها مش هسيبها، هقلب فيها يمين وشمال يمين وشمال، كل شوية هقلب فيها وهتطلع بلون حلو قوي. شايفين صلصة الطماطم جميلة جدا. حطيت فيها برضو معلقة بابريكا والثوم والصلصة وسبتها تتسبك. شايفين لون البانيه؟ لون تحفة اللهم بارك، وطعم بصراحة فوق الخيال.
طعم البانيه تحفه قوي. بلاش يا جماعه تتبلوا البانيه في بصل وطماطم والحاجات دي ما بيبقاش بانيه، ده بتبقى تتبيله فراخ مشويه. هنا كنت بشيل صلصه الطماطم خلاص، وهحط المكرونه عليها واقلبها وتطلع تحفه اللهم بارك. ما تنسيش تقلبي البانيه كل شويه فوق وتحت. شايفين اللون بصوا بيتكلم عن نفسه. صلصة الطماطم تحفة تحفة. طماطم بصل بس، بصل يا جماعة انا اسفة، توم بس بصلصة المكرونة، توم بس، توم، وتسيبيها تتسبك، ومعلقة بابريكا عندك ماشي، مش عندك مش مهم، بس توم وسيبيها تتسبك وتاخد راحتها في التسبيكة جدا جدا لحد ما الإيدام بتاعها يطلع على الوش. بعد كده انقليها على المكرونة تبقى لونها بالجمال اللي انت شايفاه ده. خلاص هنا كنت خلصت كمية البانيه وخلصت المكرونة، وألف هنا وشفا على قلوبكم. لو وصلتوا لحد هنا حطوا لي لايك وكومنت واشتركوا في القناة اللي لسه ما اشتركش. ألف هنا وصحة على قلوبكم. والبانيه كان مقرمش جدا وطعمه تحفة. العضعضة دي أيوة أنا اللي معضعضاها. يلا اشوفكم في فيديو جديد، مع السلامة.